اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكين والبين والزائل والذاهب يسبحه النافل والمائل والطال والقارب ويوحد الناتق والصامت والجامد والذائب يضرب بعله الساكن ويسكن بفضله الضارب. حكيم نظر بديع كمه والعجائب في ترتيب ترقيب هذه القوالب خلق مخا وعظما وعددا وورقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم المؤتلف متراكب مما إلا فيه يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنله المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقام بين نادم وتائب وخائف لنفسه واتب وبكم من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار
حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه تعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل يخلق آدم من التين اللازم وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قيل هو آدم قال آدم به أنيله على المراتب قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته حلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار ونشرت على رأسه الأصائب قال ونبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك علي وعلى آله يبعث من تهامه بين يديه القيامة في ظهره علامة تزله القمامة تطيعه السحائب فجري الجبين ليلي الذوائب ألفي الأنف ممي الفم نوني الحاجب سمعه يسمع صرير القلم بصره إلى السبع اتباك ثاقب قدما قبل أم البعير فأزال ما اشتكاه من المحن والنوائب آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحل إليه الجذع حنين حزين النادم
يداه ظهر بركتهما في المطاعم والمشارب، قلبه لا يغفل ولا ينام، ولكن للخدمة على الدوام مراقب. إن وذي يعفو ولا يواجب، وإن خصم يصمت ولا يجاوب. أرفعه إلى أشرف المراتب، في رغبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب. في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب، فإذا ارتقى على الكونين وانفصل عن العالمين، ووصل إلى قرب قوسين كنت له أنا النجيب.